وحش وطويل كتير وحبيب كلسات. تلبق مع الفستان مع الجو كله. بس please please روقي روقي روقي. ضيف الحلقة الجاية حبيبة قلبي اللاعب الأسطوري علي حيدر. رجوة ونجوى على الهوا طيلة شهر رمضان الكريم 7:30 المساء على MTV.